كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله اموركم تمام. رجعت لكم بفيديو جديد، فيديو reaction. كثير مبسوطة انا والله العظيم، صارت كثير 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 عم ببسطني فيديوهات ال reactionات. شوفوا شو بدكم تعملوا. المهم فيديو اليوم غير شكل، ليش؟ لانه عنا reaction لغنية بيسان اسماعيل الجديدة، وكلكم بتعرفوا قد ايه انا بحبها لبيسو، فكتير محمسة اشوف شو الغنية الجديدة، وهي خصوصا انه كانت كتير تمدح فيها الغنية، وكانت تقول انه هيدا الفيديو كليب يستحق انكم تشوفوه لانه غير كل الاشياء اللي عملتها من قبل. فاليوم حنشوف، مع انه بحبها كتير لازم اقول الحقيقة، وانتم بتعرفوني حدا كتير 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 صريح، فا كتير كتير محمسة اشوف غنيتها الجديدة اللي اسمها مثل الأميرة ترارتتارا، وشوف شو الأجواء، لأنه أنا قلت ما حشوف الفيديو كليب إلا نشوفه مع بعض ونقيمه مع بعض، وبدي اياكم كلياتكم أكيد تعطوني رأيكم بال comments. بس إذا حبيتوا الفكرة وبدكم نكفي بهاي السلسلة، ما تنسوا إنكم تعملوا subscribe، تابعوني على كل مواقع التواصل الاجتماعي كلهم نفس ال username. وبلا ما اطول عليكم ال intro، خلونا نبلش الفيديو. حزيح هيك شوي تيكون الفيديو عندكم هون انتو. فالغنية نزلت امبارح عشية I think. ما شاء الله 3.2، 3 مليون و200 ألف بأقل من 24 ساعة. مين بيعمل هيك؟ بس بيسو الصراحة، ما شاء الله ما شاء الله عندها ال views على اليوتيوب كتير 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 عاليين بغنياتها، وهذا الشيء ببين انه العالم عم تحب اغانيها. بلش الفيديو كليب مثل الأميرة. عم حس من خلال القصر انه في style فيكتوري جاي على الطريق، صح؟ صح، خلينا نكفي. مثل الأميرة بحس لما بحضنه بكون، يا قلب طيب ده. She's so cute، فينا نتفق انه she's so cute بالابيض، حسيتها عروس vibes. هيك ال look ناعم، look كتير لبق لها، هي كتير بيبقى لها ال look الناعم لانه وشها هيك baby face. وحسيت انه style فيكتوري، و I think انه انا معي حق لانه القصر وهي لابسه الاشياء الفضفاضه وهيك قاعده على الدرج و cuties. نكفي. صافي حساس وحنون، يا عجز واللمتان ما في حكي. شفتوا حتى الامير، حتى يعني الشاب اللي معه كمان style فيكتوريا، يعني انا معي حق. اكتبوا بال comments ايه معي حق بسرعه. وعم تغني على الدرج وهيك cute ونعومه، كتير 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 حابه اطلتها بهيدا ال look، حسيته كتير لبق لها. والشاب اللي معها جاي على حصان. كتير كتير حبيت الفكرة، هيك أجواء خيالية، أجواء قديمة فيكتورية، جوي. wow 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 wow، 5 wow. ال look خطير. I think فيكتوري صح هيك بيقولوا؟ قولوا صححوا لي بال comment. ال look كتير حلو، كتير مختلف عن الاشياء اللي عم نشوفها حاليا من بيسان. فهيدا يعني حسيت انه بهاي الغنية هي غاية ال style تبعها 180 درجة، من حيث الشعر، ال outfit وال make up، كتير كتير حلو. كتير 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 حبيت فكرة الفيديو كليب، وكتير حبيتها كيف قاعدة على الدرج، مع انه الشي كتير simple وعادي انه تقعد على الدرج. حبيت هاي الحركة، حسيتها متعوب عليها وفي تفكير ورا قعدة الدرج وهالاشياء الفضفضة هيك، كمان قاعدة حتى على الدرج والامير فوق الحصان. صوتها حلو، ما في يصيب النغمة بس انه فهمتوا علي، وبطير كتير حلوة، حبيتها. اجا الامير، حنشوف شو بده يعمل. ركزوا، امير اجا، بدنا نركز. حط نظاراتي، ركز. هو عم طلع عليه، عم دور عليه، وهي عم تدور عليه. خلوني ركز اكتر شوي. جايب معه الحصان، بده يهربها يعني ولا شو القصة؟ ما عم يلا جاي جاي الحكي. Sorry عم قطش لكم فيديو بس انه بدي احكي، بدي تعرفوني. يلا. كتير حبيت الميك اب، اذا بدكم نعمله اكتبوا لي بال comments. بس هيك التفاتة سريعة. تخيلتك وعد عمري المنتظر خبيتك. تخيلتك وعد عمري المنتظر. هل نحن هون عم نحكي عن ال ex ولا عم نحكي عن المستقبل؟ ما بعرف، هيك سؤال عم بطرحه لانتو تتحاوروا معه وتقولوا لي، تخبروني انتو شو رايكم، لانه رايكم كتير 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 بيهمني، انتو بتعرفوا هادشي. Love you guys. بنكفي. بعيون رافقها السهر وعني. هون غيرت الفستان لفستان اخضر، so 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 cute. بدي من وين في اخذ هيك فساتين اتصور فيهم؟ كتير جوي هيك فجأة نفوت على صالوني بهيك فستان، وتر ال staff والزباين بنفس الوقت، جوي. يلا. عكاز الكبر وشريك شيبات الشعر، بكرة وقت يحلى. شريك شيبات الشعر، حلوة التفاتة للمستقبل كمان. ظلك مرافقتك. ليلي ليلي بعدك حالي. هل هيدا الفستان الفيكتوري فستان عرس؟ صح، فستان عرس. والله طالعة كتير حلوة ما شاء الله. خدي هالبوسة، ها عم ببعت لها بوسة لبيسة من التليفون. يلا بنكفي، بدنا نكفي شباب وصبايا. يلا. قربك يا حبويني طفلي. شوية اعلان هيك على الخفيف تبع العطر عادي، من مرقة عادي. حالي حالي ساكن بال. بس بنات ما شاء الله كتير ضعفان، يعني ال collar bones لعظام اللي بيكونوا هون ديكولتي ما شاء الله عندها منحوت صار قد ما هي ضعفانة. حدا يقول بس تقلي السر، انا هون رفيقتكم عم تحاول، صار لي قد ايه انا مشتركة بالجيم؟ شهرين على الفاضي، عم روح الصبح عم بعرق وانشف، اخر شي بيجي بالليل بضرب لي شاورما او بضرب لي كريب نوتيلا. طب شو الحل؟ حدا يقول لي شو الحل، يعطوني شو اخذت بيسان، شكله شي محرز. يلا كفي. تمشي بيحلالي. هون طلعت لتشوف اذا هو اجا ام اجا بس الحصان. ما فهمت شو بعت لها اوبر. والله بتضحك، والله بتضحك، ما تقولوا لي، بس ما فهمت يعني هل هو فل وترك الحصان ولا هو بعت الحصان ليجيبها؟ عندي علامة استفهام. بيسان ان شاء الله يعني نحن ناطرين الرد على السؤال، السؤال مصيري. بيعزلي شوفك ما يقدر سلم عليك. قلت لكم ما اجى هو، هي عم تدور عليه، عم تعمل، ما اجى، ما اجى، يمكن مخبي يعني عم بده يفاجئها. خلينا نكفي لنشوف. قادر شم كفوف ولا المس ايديك وما اشوف حروف. عصبت لانه يمكن كان موعدها انه يجي، اخر شي سحب، صح؟ ما اجى، او بعت لها الحصان كاوبر يعني هيك يجي. ما ضعت انا في حالة ضياع. حدا يكتب لي بال comments اذا فهم. عطفك لفتك خوفك بيعز علي حالي. شفتوا الحصان كيف رقص؟ عمل وحدة هيك الحصان، حبيت like للحصان، so cute. بس مبسوطة بحالي. انه اخر شي بعد هو ما بعد هو فل، مبسوطة بحالي هيك. هل هيدي، هل هاد حكي للشي اللي كان سابقا بحياتها، او عم تفهمنا نحن كمتابعين بنحبها انه خلص انا مبسوطة بحالي هيك وعم شوف لقدام وعم بعمل اغاني وعم بعمل فيديو كليبات وعم جيب احسن وستيل فيكتوري، انه I don't care وانا جوزت الموضوع. برافو بيسان، بحب المرأة القوية، انا غرام المرأة القوية القادرة. جوي جوي جوي. الحصان كثير cute، شفت بعيوني كفي. حالي حالي ساكن بالي. ايوه خلصت الغنية مثل الأميرة عن جد بالفيديو كليب، مثل الأميرة والنص، مش مثل أميرة والنص، زيدوا لي النص. فيديو كليب كتير كتير حبيت، كتير اختلاف عن الشيء اللي عم نشوفه من بيسان. شفنا اختلاف جذري من ناحية ال style، من ناحية الغنية، من ناحية الكلمات، من ناحية ال outfit، الشعر، الميك اب، كل شيء. شفنا اختلاف 180 درجة. حتى حبيت الحصان بالفيديو كليب، so cute. بتعرفوا اني انا حدا بيعشق الحيوانات، فحيلا حيوان بشوفه انا بشجع. كتير حلوة الغنية وكتير حسيتها high production، يعني production مدفوع عليها، كيف التصوير بالقصر والاشياء هيك very nice، وهي كتير ناعمة بالميك اب، بشعر، بتغني على الدرج، so cute، so aesthetic. انا بالنسبة لإلي الغنية مليون من عشرة، كتير حبيت، مش بس انه بحب بيسان، عن جد الغنية حلوة. يعني شو فينا نقول لكم غنية مش حلوة؟ وهي حلوة، ما في كذب، بتعرفوني برج القوس انا الصراحة طج بالوجه. هاي جديدة، هاي بنضاف. كثير كثير حبيت الغنية، وإن شاء الله نشوف أكثر وأكثر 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 من بيسو. ناطرين تنزل ريلات حلوين على الغنية تأعملهم أنا كمان، وبدي اياكم انتو بال comment تكتبوا لي شو رايكم بالغنية وشو حبيتوا وشو ما حبيتوا، وقد ايه بتقيموها من 10، وقد ايه بتقيموا تقييمي كمان. ليش لا؟ قاعدين عم تقيموا، قيموا كل شيء ضربة واحدة. إذا عجبكم الفيديو ما تبخلوا علي بال subscribe وال like وال comment الحلو مثلكم. أنا كتير كتير بحبكم، وأكيد أكيد بشوفكم بال next video.